من مصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيد الاولين سيد الاخرين سيد الزاهرين سيد الباطنين سيد المصلين سيد الراكعين سيد العابدين سيد العارفين سيد العابدين سيد العارفين سيد المصلين. أرى كل إنسان منهي بمحبة فكل وليلة وصاحب لائي محمد صلى الله عليه وسلم، رسول محمد صلى الله عليه وسلم، تبصروا أننا وسيلتك الكلا سجايا رسول الله صلى الله عليه وسلم، سجايا رسول الله صلى الله عليه وسلم، حبيب الله صلى الله عليه وسلم، سجايا رسول الله أحمد فوق لا إذا سئ منكم خيرا لم ينعني يزا بديء سجايا فهو بذل ولا أذى ومن ولا من وتقو ولا أجي اصطفى المصطفى من